السلام عليكم اخواني اخواتي، تبارك الله عليكم ومرحبا بكم في هذا الفيديو اللي غادي نخصصوه للمنتخب الوطني المغربي، وغادي نعدلوا واحد ال réaction على الفرحة الهستيريه اللي كانت البارح. اول فيديو غادي نبداو به ديال نوصر المزراوي وما ادراك ما الحاج المزراوي اللي غادي نشوفوه في اول تعليق ديالو. قبل ما نبداو الاخوان، ما تنساش تشترك معنا في القناة وفعل زر الجرس. دابا نقدروا نبداو باول فيديو ديالنا. المغاربة اللي بقاو فايقين باش يشوفوا الماتش هذه، اش غنقول لكم؟ حنا كنعطيو كلشي في ال terrain و غندابزو، نثيقوا في الربحه حتى الدقيقة الاخرى. وهادشي درنا اليوم وما كانش سهله، وحنا بغينا غير نفرحوا الناس تماك، راكم عارفين كيفاش كنقولها انا، نفرحوا البشر الدراري. الحمد لله. وهذا هو التعليق ديال نصر المزراوي اللي ختم بالكلمة الشهيرة ديالو نفرحوا البشر. ودابا ندوزو الفيديو الثاني ديال الصيباري مع الام ديالو هو كيحتفل معاها. واو الاخوان، وفاش كتشوف شي احتفالية بحال هذه كتحس بواحد القشعريره. الاخوان، هاد الاحتفالية هذه ما غاديش تجبرها في شي منتخب واحد اخر غير عند اللعابه ديال المنتخب المغربي. هذه الاخوان كانت الاحتفالية ديال اسماعيل الصيباري. دابا غادي ندوزو لواحد الاحتفالية واحدة اخرى، تشوفوا معايا الاخوان. هذا ابراهيم دياز الاخوان وهو كيحتفل، هز فوزي القشع وبدا هارب به. والله تيهربوا لك هذا ابراهيم دياز.